كلمني بقى الاسعار يا حبيبي. الكيلو من هنا كده ب 44. اه الطبق بقى ده كده مثلا اي حاجه 5 جنيه. ده طبق ب 5 جنيه كويس. اي حاجه 5 جنيه كويس. تعالى هنا كده السكر. كيف سكر؟ السكر على سكر. ده سكر ده؟ ايه؟ ده سكر ولا زيت؟ ده زيت. هو يحط عليها سكر بعد كده. هو بيقرمشها دلوقتي. عشان انت تاخدها سكر. معلش يا عم ساعة. تستوي بالمره زياده. اه احنا بنعملها بس كده عشان ايه نعرف ننزلها لك تاني. اه بص كده شوكولاته كمان؟ ده بكام الطبق ده؟ ده بخمسه. خمسه بالسكر والشوكولاته. اه.